كنت فاشلة في بداية هذا الشهر، اخترت عدم الاستسلام، وإن شاء الله بأقوى خطة ممكنة في هذه العطلة. أنتم أيضا مهما كان التحدي لازم تفوتوه ولازم ترفضوه ولازم تتوفقوا إن شاء الله. ديروا كيما هكا، وجدوا التخطيط نتاعكم، وجدوا العفايس اللي راكم توجدوا. بما راكم تشوفوا شهر فاشل، بصح راني حباتو يكمل كأحسن شهر لسنة 2021. ماذا بيا قبل شهر جانفي نكون كملت au moins هاد المراجعة العامة، وان شاء الله حتى نتوما ديروا كيفي. قبل ما تكمل العطلة لازم تكونوا في هذا الاسبوع تكملوا اكبر قدر ممكن. راني عارفه صعيبة، راني عارفه ماشي سهلة، بصح لازم نحاولوا. هذه هي.